ايوه يا قلبي، زي ما بقولك كده، هنطلع لنا مصيف نقعد لنا يومين. كل ده يطلع منك يا بابا؟ ايه ده؟ انت بتعمل ايه يا عفريت؟ مش بعمل حاجة. مش بتعمل حاجة؟ عليا انا برضو يا عفريت؟ ده انا شايفك وانت بتتسلط على بابا. ابدا، ما كنتش بتسلط على حد. طب انا بقى هروح اقول له بابا خليه يعلقك. استنى بس وانا افهمك على كل حاجة. طب يلا انجز بقى وفهمني، بس لو كدبت هعرف. يا عم لوح كده، انت هتعمل نفسك نصح وبتفهم؟ انا يا زفت. طب انا بقى اروح اقول له. عادي لوح قول له، بس شوف بقى انت هتستفاد ايه؟ هيضربني يعني؟ عادي، انا كده كده متعود على الضرب. بس بقى شوف، لو انت ما قلتلوش هنطلع بمصلحه حلوه قوي. طب خلاص مش هقول له، بس قول لي المصلحه دي فلوس ولا حاجه تانية؟ اكيد فلوس يعني. على فكره بابا جوه قاعد بيتكلم واحده في التليفون وعامل فيها مهند، بس شكله هيتجوزها على ماما. يا نهار اسود، هو انت عرفت الكلام ده منين يا عفريت؟ عرفت منين ازاي؟ هو انت مش شفتني وانا بتصنت على بابا؟ صح فهمت، بس احنا هنطلع منه بالفلوس دي ازاي يا عفريت؟ بص، انت هتدخل تقول له بابا انك سمعت كل حاجه، وهتروح تقول له ماما، فهو طبعا هيحاول يرضيك باي حاجه ويديك اللي انت عايزه. بص، هي الفكره حلوه وملهاش حل، بس انا عايزك انت بقى تدخل تقول له الكلام ده، وبعد ما تخلص معاه هدخل انا عليكم واقول له ان انا سمعت كل حاجه. طب ماشي، اتفقنا. طب بالحق، هو لو بابا قال لك الكلام ده ما حصلش انت هتعمل ايه؟ لا ما تقلقش، ما انا سجلت كل الكلام اللي قاله على التليفون ده. يا ابني ليه يا عفريت؟ ده انت طلعت صايع. لا يا لانجو، انا بس شغلت دماغي عشان ما اصفر ومش معايا فلوس اليومين دول. طب يلا انجز بقى وروح له يا عفريت. ماشي.